مال هذا عاوتاني؟ شوف يا تفرج في الفيسبوك. بيبوك اللي كتفرج في البيبوك. صدقني انا مانيش نزعق، انا ما نبغيش ناكل الميلفاي. ما عندكش الفم ديال الميلفاي اصلا. فورماج والكاشير. ما عندكش انا الفم. ناكل غير الطوبات والمل والفيران، صدقني ربكم. استغفر الله، ربكم ربكم والله الا بزاف ديال بزاف هاد القوم. فين عندك السنان انت باش تاكل الطوبات؟ فين عندك هذيك السنان باش تاكل الطوبات؟ خاصك على الاقل يكون عندك سنان. فين يا اخوان؟ نتمنى كلشي بخير، كلشي هو هذاك. عرفتي امين راغب رد على هذاك الهاكر ديال جوميا، رد عليه وانتم غتشوفوا وغتشوفوا شي فيديوهات. ما عليك تبارطاجي وتخلينا تعليق من طبيعة الحال. اخونا اللي بغى يقطع علينا الضوء، اجي اخويا. قطع علينا الضوء. انت كيفاش بنادم تيطلع معاك وتتهكي في البلاصة؟ هاد القضية فاش كان عرفتي شنو دابا كيدير هو الجولات في التيك توك. انا ما عمري شفت شي هاكر كيدير جولات في التيك توك. وانت باغي الفلوس، باغي الفلوس غتمشي تهاكي شي بنكه ولا شي حاجة. انت كدير جولات في التيك توك، ما علينا. كيطلع مع شخص كيقول له انا هاكيت لك التليفون ديالك. بزاف. اسمع اخونا هاكر، انت اللي داير هذيك التقشيره فوق راسك. اسمعني والله الا تنهضر معاك بصح باش تعرف راسك. والله الا داير التقشيره في راسو خانزه مسكين. ما صوت الوالدين. دابا داير هذيك التقشيره وانا اضرب اسرائيل، انا شفت لك شي شوية. اسمعني دابا هادشي فرضا، هادشي بصح ما عندك على الخرطي تما. المهم ما علينا، فرضا بصح اخويا ودير وجهك ودير متحدث رسمي ديال الحركة ياك، كان تيبان في الجزيرة. عرفتي باش يوصل هذاك الشيء الجزيرة، شوف السي دي وشكون فين تيحطوا داك الشيء. المهم فيه ال sécurité totale، la sécurité ديال بصح اللي انت ما عارف فيها حتى وزه. وهكاك وجبدوه ومات، قتلوه. انت مسخوط الوالدين، بقى ترطي كيقلب عليها. يا مسخوط الوالدين، تيجي درون فوق راسك يرمي عليك شي فقوسه، صدق ضيع ومضيع والديك. وانا قلت لك اخويا دبر اخويا، راه هذوك هاكرز بصح ما تيديرش كاكولا. وانت بعدا راه عايش واحد الفيلم اصاحبي، انت متاثر بالافلام. دابا لعب فيلم هذاك الشيء اخويا ديال l'écran، داك الشيء خضار، وداك الشيء اللي العلامة ديك الزائد كتبوت، داك الشيء راه في الافلام الصاد، ما نديروش هذاك الشيء، ما كاينش. دابا هو المشكلة متاثر بشي فيلم وكيظن باللي راسو يعني هو هاكر. دابا الا كنتي كدير شي هبلة وكتلقى الناس كيطبلوا لك، انت كتزيد في هذيك الهبال ديالك. وهو هذا الشخص يعني الهاكر الجزائري اللي ما كيهاكر حتى حاجة، قال لك غيقطع لينا الضو ويقطع لينا الغاز ويقطع لينا كلشي، وانت هذا ماشي هاكر، هذا جن. هذا ها هو هشام جيراندو، حتى هو ولا هاكر. 41 076 AS ها ال badge ديالو. واللي غادي نهضروا في هذه الحلقة هذه على بزاف ديال الحوايج. ها العلاقة الزرقاء. ها السي احمد راندو، السي هشام احمد راندو. قبل ما نقطع باقي واحد جوج نقاط خاصني نشرحهم لك. النقطة الأولى كتعلق بال badge اللي فوق الطبلة. هاد ال badge سيدي بالنسبة للصورة، صورة مأخوذة بالذكاء الاصطناعي. واحد القالب داروا ليه اللي بزاف ديال بزاف. دابا جابوا ليه صورة من الذكاء الاصطناعي، وهذيك الرقم اللي داير له لتحت التسلسلي، الرقم ديال الزديات ديال هاد جيراندو. هو خارج وكيقول لهم انا هاكيت وها وما عندي المعلومات. والله الا بزاف ديال بزاف. انا قلت لك راه قواو عندنا الهاكر بزاف، ما عندنا ما نديرو. موريتانيا ابن مليون حنا المدلل نقدروا ديال نمدو 100 القجع. مليون، القجع يمد هاتف حنا نمدو 10. فهمتني؟ يا سلام. المشكل ماهوش هنا، est-ce que نتايا حنا الجزائر كيفاش نقدروا نعاودوا نهيكلوا انفسنا باش نعاودوا نولوا بقوة الى الكاف. قلت لك هذه اللحظة المناسبة للتحالفات، حتى وان انايا شخصيا كاين رؤساء اتحاديات افريقية ما نامنهمش، ينقلبوا ويعاودوا يدوروا، فاهمني؟ ما نامنش. بلاتي وانت شكون اللي غيامنك انت؟ انت شكون اللي غيامنك؟ انت كتبان هبيل والله الا. الغريب العجيب بعداك تحياتي للناس ديال الجزائر اللي كيدويو على هاد الشخص وكيدويو على بزاف ديال الاشخاص اللي بحال هادو، وراه هبال اصاحبي هبال، راه ما يشرفكش يكون في اذاعة وطنية. واش واحد الانسان كيدوي هكاك عن فراغ، يعني ما عنده لا معلومة لا حتى حاجة، كيبقى يلصق في التهم لعباد الله هكاك. يعني هذا كيتسمى استحمار للشعب اللي كيتبعو. شكون اللي كيتبعو؟ الجزائريين من طبيعة الحال. وتحياتي شبيهة رئيس الجزائر. اللي ريبوا من نهار الخميس، من نهار اللي جاو عندنا ما كاينين، انا ما علمونا، ما قالوا لنا حتى حاجة، كيفاش غينعسوا والو. والما هنايا ما عرفت كيفاش ما الحياة هذه. وانا كرهت وليدي، راه ما كرهتش، راه الغالب الله. راه كون وحدة كان هذا راه ما قد غاديش أمك نبقى المسؤول. نريح انا هنا. وحدة قد أمك راه المسؤول زيد شي ومخليها هنا تسكان تنعس. شوف شي هذا الغالب الله، راه ربي كيشوف هاد الحوايج شنو. دابا هاد السيدة شحال من واحدين مطلعين عليها وكيقول لك باللي الشبيهة ديال الرئيس ديال الجزائر وبزاف ديال الامور، ولكن هي اللي كتعاني في صمت. علاش ما تهضرش عليها وتبارطاجي الفيديو ديالها وتدوي على المعاناة تاعها والناس يعاونوها ولا شي حاجة. دابا هادي كانت عندها شي براكه ولا شي حاجة مشاو ريبوا ليها، ودابا مسكينه كتنعس في الزنقة، يعني دايرة هذيك قيطون ديال المكة. والله الا الغريب العجيب، انا ما فهمتش هاد السياسة. يعني انت ريبتي ليه عطية دار، ريبتي ليه براكه هو كيعتبرها دار، عطية دار. يعني هادشي اللي كاين. الا كنتي غتعطيه بقعة ديك الساعة نقولوا ماشي مشكل، ولكن الا كنتي انت غتعطيه عي appartement، حيدتي ليه سكنية عطية سكنية، هادشي اللي كاين. اولا عطية بلاصة فين يكري، يعني يكري واحد الثمن اللي يكون رخيص ديال بصح بما يبني الدار ديالو اولا شي حاجة. يعني ماشي يجي ريب وصيفطو خرجوا برا. تخيل معايا فهاد الشتوى واش تقدر تبات على برا والشتا خدامه. ريبتي ليه البراكه ديالو عطية الشقة ديالو. هذه هي الضمانات هادشي اللي الحقيقية قلت. اللي كنعرفوا. كيفاش حنا هاد الناس اللي اليوم هدمنا ليهم البراريك ديالهم وخليناهم منهم المجازات يعيشوا في المجازات، ودوك الوليدات اللي تيقراو وسيدنا رمضان اللي على الطريق. ماشي هاد الناس ديال البرادعه علاش اعترضوا؟ لان شافوا بلي ان كاين دوار لاله ركراكه وكاين دوار الصحراوية اللي هادي سنتين وهما كيعيشوا التشرد التام. هذا هو المشكل، لحقاش يجيو يريبوا لك ويقول لك غتستافد وسير واحد المدة باش تستافد، وهذه كارثة عظمى. يعني هذاك الشخص مسكين اللي كنلقى الله كيجيب المعيشة ديالو، يعني الله كيجيب لك الاكل اللي غياكل، وتجي تريب ليه وتقول لي سير كري تنشوف لك المشكل تاعك. وكاين لها اللي قالت كاين شي واحد اللي كيبقى عامين هو كاري، راه صعيبة بزاف. وكاين اللي كيبقى 3 سنين، وكل واحد شحال كيبقى. يعني والله الا غريب عجيب. الانسان حيدتي ليه هذيك السكنية اللي كان فيها كيف ما كان، واخا يكون عقيطون كيتعتبر سكن، اعطيه سكن، ماشي دريب ليه وتقول له سير. فين غيمشي هذا؟ فين غيمشي هذا؟ وكاين شي شخص اللي كتلقاه ما خدام ما ردام، كاين شي واحد اللي كتلقاهم كيكريو مكازا، كيلقى 3 ديال العائلة في مكازا وقاسمينها، كارثة. لا انا رمضان repos هذا العام لاني كنوجد العمل. رمضان repos؟ خاصني بزاف ديال العجب. الطاقة لان عندي فيه ثلاثة ديال المواسم ان شاء الله. غنبدا التصوير مباشرة العجب لاول رمضان ما غنشوفوهاش. حنا موالفين رمضان كتقلب القناة الاولى تلقاها، القناة الثانية تلقاها، القناة الثالثة تلقاها، القناة الرابعة تلقاها، اما دابا هذا العام ما غتكونش والحمد لله. مؤخرا راينا ملف اللي سجلوه الجيران كله بتقاليد جزائرية، لازم نحط عليه خطوط حمراء. كيف تم تمرير هذا الملف؟ كيف تمت السرقة هذه بكل بساطة وبكل كولسه؟ يعني متعودين على الكولسه احنا من عندهم، مش انا شفنا اكيد في الكبده حسابات. بالتقاليد الجزائرية. نمشيو معكم في الخط ديالكم. بالنسبة لقارنا ما بين المغرب والجزائر، المغرب قديمة وقديمة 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 بزاف كاع. نتوما فين كنتو؟ نتوما على الله ظهرتوا وليتو كتسرقوا وتقولوا ديالنا، وكارثة عظمى هادي. وعرفتي اش تسرقوا؟ والترا ما طيح لكش على البال، والشيطان ما طيحليش على راسو، اينشتاين. وشوف شوف خويا، الناس كامل يعرفوا البرت اينشتاين، بصح حنا في سيدي عباس نعرفوه كيما عبد القادر الصغير وليد حومتنا. جدو كان يعيش هنا، هو تربى هنا، قرا في الكتاب تحت الجامع، تعلم الحساب والفيزياء عند الشيخ بوزيد قبل ما يروح يقرا في المانيا. ما من غاد هضر، ما من غاد هضر، قال لك سرقنا لهم، هيا حنا سرقنا لكم، انتم اينشتاين صافي سرقتوه، واش باقا الهضرة معاكم؟ قلت القران تنزل في الجزائر و اسكت اسكت. هادي دابا كيقول لك كاينه في الجزائر، واش بصح الاخوان هادشي في الجزائر؟ لا حول ولا قوة الا بالله العظيم. هادشي كيديروا هاد الناس؟ واش هادشي في الجزائر صح؟ هذا يلاه تبنى ماليه حتى 5 سنين، هاد البودره تبنات كيتعبدوا فيها، لا حول ولا قوة الا بالله. والله الا هاد الناس هبال، والنص فيهم الكبير غيكون هبال، والله الا بزاف ديال بزاف. الا كان هادشي في الجزائر، حيتاش دابا كاين شي واحدين كيقول لك راه بناو هذيك التمثال ديال مكة المكرمة في الجزائر، وكاين اللي كيقول لك ما بناوهاش. صراحة ما عرفتش، بحثت وكاين شي واحد اللي كيقول لك مبني، وكاين اللي كيقول لك لا ما كاينش. الصراحة ما عرفتش، ولكن ليكم نتوما واش هادشي عندكم التمثال ديال، لحقاش عندكم نتوما بزاف ديال التمثال، عندكم التمثال ديال جمال الحسن الثاني، بزاف بزاف ديال الدول كاملين عندكم التمثال، هادوك ديال الاهرامات ديال مصر عندكم بزاف، ولكن واش عندكم مكة المكرمة؟ وكيجيو الناس يتعبدوا معاها. والله الا كارثه. المهم تحياتي لكم، تلقاو فيديو جاي ومع السلامه.